خليك بنحب الترش وتبولي. اخذنا تبولي. مش غلط ابدا، بتخلي عضلاتك مفتوله. بطاطس عادي، حمص عادي، بجيب السعادة او حمص بالكبير، بجيب عادي. حمص عادي مش غلط ابدا، حمص عادي بجيب السعادة. تبل مع حب الرمان بخليك عشقان. مش غلط ابدا. بنتابع العملية بسرعة 100. بطاطا حرة، بطاطا مدوقة، بطاطا مقلية. مقلية مش غلط ابدا، بتفتح القبلية وشهية. رقاق شوية بتفتح القبلية وشهية لأحلى شاب وصبية. ماشي مش غلط ابدا. هند بمشوحة شمال يمين. لا خير شوح لوحدها. مش غلط ابدا. اوميجا 3 بقلي مع باذنجان مع دبس الرمان مع بصل خضراء جردية. يلا مش غلط ابدا. جبنة بلدية مع زعتر ما بيخلي حدا معتر. لا بلا جبنة. مش غلط ابدا. لا لبنة بتوم بخليك مغروم اخر الليل بيعوم. لا لبنة مأزي مكعزي بجوز. شنكليش بخلي الانسان يعيش. لا بلا محمرة مع اللوز والجوز تقضي على العوز. بدنا نبلش بالني. مش غلط ابدا. كبه نية، هبره نية، سودا نية، حبالة. هبرة وكبة. بإيدك بالكبرة بتقوي لك النبرة. وفتيلة. وكبة نية بتخلي عيشة غنية. وفتيلة. فتيلة ما في خاصة. سودا نية صغير. لا مش غلط ابدا. عملت لي عملية لك. مقانق مشوية. مقانق مع الحبيب ما بتخانق وباخر الليل بتعانق. اعطينا معيلة، الوضع عندنا شوي تعبان، اعطينا معيلة. لا ابدا. لحمة راس عصفور مع صنوبر بعد دبس الرمان. هني بعل مع ورق الغار بخلي حبك مثل النار. شو يعني بعل؟ كيف خروف بيسلقوه مع ورق غار مع مع البصل. فخارة فتيلة مشوية مثل الشاورما على الفحم. أو الطاووق المطمور مع الفطر والبندورة مشوية. تفتح الإبري وشاي. بدنا بطاطا مشوية، بطاطا مشوية. مشوية اليوم ما في. هلا قطع واحد معه. دجاج، شيش طاووق هيدا. طاووق؟ طاووق مخمر. حبة طاووق مخمر مطمور. لا، قلت لها هيدي اللي بدي شو قلت لها بال مثل الشاورما. فيها دهنة ولا لا بلا دهنة، دايل دايل عجل. اعطينا وحدة. مش غلط ابدا. وخلص مشاوي؟ اه المشاوي كيف بيجوا عندك؟ في عندك كفتة مشوية، لحمة اخذتها، شو بتاخذ مرة ثانية؟ لا كفتة واعمل طاووق إذا بدك. okay. رح اعمل لكم ثلاث سياخ ثلاث سياخ. لا كتار ثلاثة. شو بدك؟ ثلاث سياخ كفتة سيخين طاووق؟ لا كثير. أو اثنين طاووق. اثنين؟ ايه ثلاثة طاووق اثنين كفتة. ثلاثة طاووق بخلي القعدة تروق، واثنين كفتة مشوية بتفتح القبلي وشهية. ايوه رح مشي العملية. تعال ناخذ صورة انا وياك. مش غلط ابدا. مش غلط ابدا.